السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف صحة وخير وسعادة. النهاردة هنعمل كفتة اقتصادية حلوة جدا، طبعا كبير وصغير بيحبها. انا هقول لكم الفكرة وتقدري تعمليها بكرة. ما عجبتكيش الفكرة تقدري تعملي اي حاجة تانية او تعمليها باللحمة. دي في ايديكي ودي في ايديكي. صلي على رسول الله. تعالي نشوف هنعمل ايه. هعمل كفتة هعملها برز بس من غير لحمة. كفتة الرز من غير لحمة. ايه ده من غير لحمة ازاي يا صوفي؟ هنعملها مع بعض. ده اللي انا استغربته زيكم كده بالظبط، بس بصراحة هقول لكم رأيي فيها بكل مصداقية زي ما احنا متعودين. يلا بقى، زي ما قلتلك في الاول، خدي الفكرة ونفذيها بكرة. طبعا التنفيذ ده حسب رغبتك. بصوا شايفين الكفتة وجمالها عاملة ازاي؟ بصوا اللون بتاعها. طب شايفينها بقى وهي متصبعة كده، شكلها جميل جدا. طب يلا صلي على رسول الله وتعالي نشوف. معايا هنا كوباية كبيرة من الرز وحطيتها بالشكل ده. بعد ما غسلتها حطيتها على فوطة نظيفة. تقدري تحطيها على فوطة نظيفة، على اي حاجة نظيفة، وتسيبيها تنشف خالص. وهنيجي بقى هنا عند الخلاط، وهنجيب المطحنة بتاعتنا اللي احنا بنستخدمها دايما للتوابل، وهنبتدي نطحن الرز بالشكل ده. انا طحنته مرتين، يعني طحنته كله بعدين طحنته تاني. تعالوا بقى نشوف الخضرة اللي معانا. معايا هنا خضرة، طبعا هتلاقوها الخضرة اللي هي خضرة المحشي اللي انت بتعمليها للكفتة بتاعة الرز العادي خالص. وهنبتدي نحط عليها بصلاية وفلفل الوان، طبعا فلفل حامي ده اختياري ليكي. وتعالي بقى نحط التوابل بتاعتنا اللي هي ايه. هنحط معلقة كده من توابل اللحمة، وضفت كمان ملح وكمان كمون وحاجة بسيطة من فلفل الأسمر. ده عشان عندي بقى بنوتة صغنونة فحبيتش ايه ان انا احط شطة او حاجة. حطيت حاجة بسيطة من فلفل أسمر وطحنت كله بالشكل ده، بس ما عجبتنيش في الكبة اليدوية واضطريت ان انا احطها في الكبة الكهرباء. الكبة دي لو كنتوا سمعتوا فيديو قبل كده كانت بتاعت والدتي الله يرحمها، ربنا يرحمها ويغفر لها يا رب العالمين، امي واموات المسلمين اجمعين. بعد ما طحنت بالشكل دوت بدأت ان انا انزل بشوية شوية من الرز المطحون. ملحوظة عايزة اقول لكم عليها، الرز المطحون تقدر تجيبيه برضو من العطار. وبدأت اطحن بالشكل ده واحدة واحدة. طيب حطيت بقى ايه لما حسيت ان هي ناشفة شوية ومش عايزة تلم معايا؟ حطيت حاجة بسيطة جدا من الزيت، حاجة بسيطة قوي. خلي بالك مهم جدا ما تكتريش عشان ما تنشفش منك. وبدأت بقى ايه، بصوا بدأت تلم معايا بالشكل دوت. طبعا هخلص بقى باقي الكمية وهرجع تاني. بصوا انا كنت بوريكم الفرق بين دي وبين ديت، يعني دي خشنة ودي ناعمة. الناعمة دي لما حطيت عليها حاجة بسيطة من الزيت لفت معايا وبقت طرية جدا. خلي بالك ما تمليش الكبة قوي عشان تطحن معاكي كويس وتبقى حلوة. طيب ما عندكيش انت الكبة ومش عارفة تعمليها ومحتاجة ان انت تعمليها، اعملي الخلطة بتاعتك كلها وحطيها على بعض وبعتيها للراجل بتاع اللحمة يفرمها لك واديله حق الفرم، مش هيقولك اي حاجة. طبعا غلاء الاسعار بتخلي الواحد يضطر ان هو يفكر في افكار كده اقتصادية ونقدر نعملها. هنا بقى حبيت ان انا اصبع كده اوريكم عشان محدش يقولي دي هتفك لا مش هتبقى حلوة. لا ما فكتش ولا حاجة. وتعالوا نحمرها بقى مع بعض. الزيت انا كنت لسه عامله فيه بطاطس، يعني الزيت حلو مش وحش. صلي على رسول الله. وبصي بقى كده بنحمرها بالشكل الجميل بتاعنا ده. عايزه بقى اقول لكم حاجه، انا هنا الكفته بعد ما طلعتها هي لونها حلو جدا، لكن حسيت انها اغمقت حاجه بسيطه. ليه بقى؟ عشان الخضره حسيت ان هي زياده شويه. يعني حاولي ان انت قللي الخضره، يعني كوبايه الرز دي انا حطيت حزمه من الخضره فهي هتبقى كتيره. حاولي بقى ايه قلليها شوية، حاجة بسيطة قوي عشان ما تبقاش غامقة. هي لونها حلو جدا جدا، لكن انا حسيت انها غامقة حاجة بسيطة.
بس كده، وهو ده الفيديو بتاعنا النهاردة. يا رب يكون عجبكم، وان شاء الله اعملها معاكم واعملها طبيخ ونشوفها مع بعض حلوة ولا ايه، ورأيي هيكون بكل مصداقية، لكن انا دقتها جميلة جدا. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش دعموني باللايك الحلو بتاعكم، ودعوة حلوة لكم ولنا بالمثل ان شاء الله. السلام عليكم.